السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم اديتكم معايا جولة ما شاء الله، وان شاء الله باذن الله غادي تعجبكم باذن الله. وهذه الجولة حسب طلب مشتركات معنا في القناة، وخاصة المشتركة اللي طلبت مني جلاليب كتشوفي les modèles تاع جلابه ما يفوتش مليون. صراحة عند هذا الاخ ما شاء الله راه عنده من جهة les modèles ما شاء الله، وكل موديل راه فيه 12 لون، ومن جهة السعر ما شاء الله، ومن جهة الخدمة متقونه صراحة البنات. صراحة كنت تشوفوا الجلاليب قدامكم vraiment ما شاء الله. ولقيت بزاف اخوات اللي شراو من عنده وعاودوا ولاو قالوا لي حنا كل عيد نجي ندو عليه، وبلا العيد يجوا يدو parce que اسعار معقولة. هذا مرة اللي فاتت صورت لكم عنده جلاليب تاع 150، وبزاف الاخوات اللي راهم يروحوا عنده ويشكروا في السلعة تاعو. déjà لقيت زوج اخوات ما شاء الله عليهم، نقول لهم تشرفت بمعرفتكم وبشوفتكم. واليوم مدينة جديدة لقيت شحال من المشتركة، والحمد لله والشكر لله. الله يدوم محبتنا ان شاء الله باذن الله. bon كيما تشوفوا معايا جلاليب تاع التنبات تاع ال brodé ما شاء الله، les couleurs، الخدمة ما شاء الله، la taille كبيرة غادي يجيبها غدوه الحد ان شاء الله باذن الله. غادي قال لي ندخل 3 XL، ندخل les tailles كبار. bon بالنسبة هاد الطابله في نفس الوقت راه عنده محل، راه يحل الصباح كيما ساير الايام عادي، وايضا يحل مول الفطور. مول الفطور تلقوه حاط خواتاتي ما في مدينة جديدة، اغلبية راهم يحطوا في الليل. شوفوا هنا مع الطوابل مدينة جديدة كاين هذا ال bijouterie، bijoutier عبد الله. bon هذا ال bijouterie البنات راه en face المحل توبه. bijouterie ها ولا تمشوا تهودوا معاه مع التروطوار تاعه، غادي تهودوا في ال coin. هنا كاينه هذه الطابله، في نفس الوقت راه كاين محل en face ليه، كاين طابله يبيع ملابس داخلية، كاين واحد يبيع les sabots كاع، مش عارف خاطر نصور لكم عندهم. donc هاد الطابله كيما قلت لكم نعاود نفكركم البنات، راه عندها جلاليب ما شاء الله من جهة الالوان ومن جهة السعر. كملوا معايا الفيديو vraiment غادي يعجبكم ما شاء الله. جلابه تاع قيمة تاع همه، كي تشريها من عندها ما غاديش تندمي عليها وما شاء الله. bon نعاود نفكركم راه مع الطوابل تاع مدينة جديدة، راه عنده طابله في نفس الوقت راه عنده محل. فرجه ممتعة، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. الطابله تاع 200 صح. شوفوا البنات هنايا هذا الطابله كلشي 200 mille صحيح خواتاتي، هادو كلشي 200 كما كتشوفوا معايا. شفت لها la taille، كاين les tailles، كاين les tailles. شوفوا الجلاليب تاوعه الصراحة من جهة finition ما شاء الله، من جهة les couleurs ما شاء الله، ومن جهة الخدمة ما شاء الله. زعما الصراحة يعني بدون مجاملة. هذه شحال الله يخليك؟ هذه 300 mille البنات. la taille كبيرة شحال؟ 2 XL. 2 XL بصح. شوفوا البنات 3 XL غدوه الحد يجيبهم. انا غادي نحط لك اليوم السبت، اليوم غادي اليوم ان شاء الله باذن الله. شوفوا البنات ما شاء الله، شوفوا الكتان والخدمة، صدقوني غادي تدوروا كاع في مدينة جديدة تلقوا الاسعار، ولكن كيما هذه والله ما تلقوها يعني. وحتى الكتان ماشي كيف كيف البنات، يعني مش بدون مجاملة، تجوا وتشوفوا بعينيكم وتقولوا هاجره قالتها. شوفوا البنات هذه ثاني صح، هذه شابه موف، هذه ثاني روعه. هذه المرة اللي فاتت هبلت عليها بصح الله غالب ما جاتنيش. عندي ثاني هذا شبيلات. شوفي هادو 200 اخي. شوفوا البنات هادو 200 mille، يبغي كيما هكا حاجة simple. هادو 200 mille ثاني صاي خواتاتي. شوفوا منا 200 mille، هادي تاع جوهره. الله يحفظك. هذيك XL، هذيك حوس. راني نحاول كي ندير باش نصور لكم خواتاتي. شحال؟ 200. توري لي هذه ثاني. هذه هاك هادو 200 mille. لا لا هذه 300 mille. هذه انا جاتها راحت 200 mille. ياك وانت ما شريتيش من الصباح؟ شريت اخوتي. تقول لنا ور انت بدلتي ما شريتيش، بدلتي. صاي خصني ليا قعدتي. ها جيب لي كري ولا. شوفوا البنات هذه 200 mille. 200 mille ها يديها 200. الله يحفظك. هذه 300 قال لك لا 300 mille. شوفوا البنات. هادي اخي هادي. واه هذيك واه. بصح كاين taille هادي. هذيك L. تجيني L. باليش. شحال taille تلبس؟ Tout dépend L des fois X. انا هو راه يوري للناس وانا نصور parce que ما نقدرش كي ندير باش نصور. هذا اللي على ولا couleur هذه. تجيك L. سيها. واه روح سي. نعطيك موديل هذا ولا واه تعجبها يا موديلات يعجبوها. هذه شحال؟ شوفي حلك. وانا عجبني. هاي عاد كي داير عاد. هذه شحال؟ 300. 300 البنات. شابه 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 صاي. هذه 300 هذه 300 البنات. هذه بالفتله، هذه بالفتله و brodé، بالفتله وال brodé. Les couleurs اللي فيها شابين تاعها وكاع. مسكينه صغيرة. شحال la taille تاعها؟ شحال خاصك la taille؟ شابه البنات. ال كاين. واه واه تما غلا تصورها. هذه 300 اخي. واه 300. كاين هكا نعطيك هكا في ال هكا 300 مومو. هادو هما. هيا هيا خواتاتي فيها les couleurs ما شاء الله. اديها صحتك الاخت وين اللي تديها؟ هذيك تنبات كيما هكا تاع التعمار كاين تاع 500 وكاين تاع 300 وكل موديل قال لي فيه 12 لون. غادي نوريكم تاع 300 الاولى. 300 هادو هما خواتاتي، هادو 300. ما بغيتش نجبدهم parce que من الصباح مسكين، ها من الصباح راه يطوي فيهم. شنو نقول لكم كاين تاع 300. هادو تاع التنبات هادوك 300 جوج سام عامرين بالتنبات. هادو 300 وهادو 350 البنات. شوفوا البنات تاع التنبات كي داير. هادي 300. شوف يديهم الكتان شباب البنات، ال finition ما شاء الله. زعما الصراحة كاين هكا لون، كاين هذا، كاين هكا. هادو صح خواتاتي، هادو جاي simple فيهم التعمار منا، ما بغيتش نحلهم لكم. جاي تعمار normal وفي السفيفه كيما نقولوا حنايا، في الجنب، في اليدين. هادو هما هادو 350. كاين هادو تاع السيروم فيهم les couleurs ايضا. هادي 500 اختي. واحد سي هادو جربي هما الالوان. لا كاين normalement سي حبيبتي. هذا لا، هذا درت عليه شباب، هذا جاي ال saumon هكا. ومن هادو تاع السيروم 350. شوفوا البنات هادو 350 تاع السيروم شابين. غير سمحوا لي بصح بغيت نوريكم. هما هذا ثاني تاع ال sérum noir، كاين هاك، كاين orange. شنو نقول لكم؟ شوفوا البنات هاد la couleur ثاني. شوفوا البنات كاين الالوان تاعهم تاع السيروم. هادو هما. شوف orange في هذا الموديل. بغيت نوريكم تاع 500. هادو تاع 500 تاع التنبات. شوفوا كي دايرين معمرين ما شاء الله. وهادو في لبستهم يا خواتاتي بانوا ما شاء الله صراحة. هادو كاع اللي نوريهم لكم 500. بلال هذه باقي فيها ام هذا ام جاتك هذيك خالتي هذه والله لا جاتك هذيك. هذه 300 البنات. هذه تاع الصيف ماشي. شوفوا البنات هذه ثاني 300. شوفوا كي داير. هذيك شوفوا البنات هذه ثاني 300. غير سمحوا لي على خاطر فيها واحد الغبينه باش صورت لكم اليوم. شنقول لكم باشق الانفس. كاين هذا الموديل تاع التنبات ثاني 650. راه فيهم الالوان ما شاء الله ثاني. خبير هادو غدوه يتدخل فيهم les tailles كبار اخي. ثاني 300 هذا. والله ما كاين خوتي، والله ما كاين، والله ما خلي، والله لا جاتك. اشق الانفس. شوفوا البنات كاين ثاني هذا الموديل ثاني شباب. هذا كيف نزيدك؟ هذا الموديل شوفوا راه كيفه هنايا الباج، هذا الباج، هذه هاك، هذا الباج اللي منا. ولا هذه صح، هذه نخافها 13 تاع. شوف لي هذيك الباع. لا هاك هي. فيها.